شيء يعيف، شيء مقرف، حاجة تقزز. يا توانسة فيقوا على رواحكم، راكم عايشين في الوسخ للركبة. وين وصلنا؟ يلزمنا نفيقوا على رواحنا. وسخ للركبة، في الزبلة، في ال poubelle عايشين. تلقى العشية يحوس بالسورية المحدة والسروال القمراية. وين هذايا؟ هذايا في port بنزرت القديم. والمشكل فما ناس تقعد على ال port وريحته، ريحته ال port القديم حاجة غداد، ما تنجمش تقعد تدرج. والمشكل فما ريستورونات وحوت ومشي ودنيا والناس قاعدة. وين قاعدة؟ شوف تعرفش معناها غداد كي تقرب له هذا. انا ما نجمش نقعد فيه 5 دقائق port بنزرت. وسامحوني جماعة الريستورونات والحوت المشوي والقهاوي، الله غالب، ما يلزمني نقول الكلام هذا خاطر غداد، غداد ووسخ. شوف راهي لهنا البلدية في port بنزرت فما les poubelles اما ناقصين، يلزمك تمشي باش تلقى، اما ناقصين، يلزمهم يزيدوا les poubelles. ويلزم عقلية الناس تشرب دبوزة الماء تطيشها في ال poubelle بحذاك، ونعرفهم les poubelles الحديد الخضر موجودين، زيدوا منهم بالله، زيدوا منهم، حطوا كل 4 متر poubelle على الأقل يحشموش على رواحهم. وقال لك يشرب العشية في كاس التاي البقلاوة، ويشرب في كاس التاي بالبندق ب4000 و5000، وكي يكمل يطيش ال gobelet في ال port القديم في الماء. ال port القديم هذا نتذكره انا كي تقرب له تشم ريحة البحر، ريحة البحر تشمها. تو تشم في ريحة الزبلة والحوت الميت، حاجة تقزز. وراهو زادة مارينا اللي عملوها جديدة ومازالت ومشروع واقف عنده قداش، سكرت الماء على port بنزرت القديم. يلزمهم يلقاو حل باش الماء يتبدل، خاطر بالوسخ هذايا وبالهم هذايا والماء ما يتبدلش ما يتجددش، هذاك علاش فما ريحة الغرم، ريحة حوت ميت، جيفة، ريحة مقبرة. فيقوا على رواحكم يا توانسة يهديكم. خي تو انا نقعد باهت، فما ناس تقعد قدام وين ال port وقاعدة وتقشر في القلوب وتطيش على بلاصتها، وتاكل في البنان وتطيش بنان. وين البنان يا حسرة؟ كي كان البنان ياكل ساندويتش لبلابي ويطيش الكاغط. معناها شوف هذه ال poubelle الكبيرة اللي هذايا port بنزرت يلزمهم يتجهر، يتجهر الكل بنظافة زادة وبخدمة على قنطرة صحيحة، مش متاع تمكميك. بنظاف يا خويا والعباد يهديكم ربي، رانا عملنا الفضايح، اقسم بالله عملنا الفضايح. والمشكل فما ريستورونات، الفلوكة اللي تراو فيها هذيك restaurant، restaurant في قلب الزبلة، فلوكة restaurant تعرفوها. تعبت والله تعبت.